صافي لقيناه طاب، تبخر في خاطرو، درنا هنا غير بزبيده وسمينه وغادي نردوه في الفران باش يتحمر. صافي صوبنا واحد salade بالزربه، خفن زربن بال maïs و les pâtes وديك الشيء. ودزت مباشرة كنوجد حويجاتي باش ناخذ واحد الدوش، راه ما يمكنش البنات على حرارة كاينه في الزنقه. وجدت هنايا les produits اللي كنستعمل، هنايا le gel ديالي ديال Biomed اللي كندوش به، ما يمكنش البنات خطير، le gel uni intime ديال قلبي dermatologie. صافي هنا اختكم راني دوشت، hydratيت la peau ديالي ب la crème hydratante légère ديال قلبي dermatologie. هذا بالنسبة للناس اللي عندهم البشرة ديالهم دهنية او مختلطه، زوين كيكون فيه ترطيب خفيف. من موراه درت la crème contour des yeux غني ب niacinamide والكافيين على حساب الهالات السوداء والانتفاخات وحتى التجاعيد اللي كتكون عندنا اختي حول العين. واختي ريحت راسي. هنايا غديوه ديالنا وجدات. صافي هنايا حطينا اللحيمه اللي محمرة، درنا شوية salade، شوية ديال ال dessert، الموناضه، داكشي اللي كتب الله. صافي من مورا اختي ما تغديت، مشيت انا كنحك.